متت متت، ما بقى فيني، خلص خلص. عندي activities لازم اعملها. هي في حدا عم بيصرخ، ما بدي اطلع، ما بدي. الصحراء. انا رح اوقع، دخت. لا ما بعرف، هاي اول مرة بعملها. ما بدي يعلمني، رح انزل لحالي. واول مرة رح اعملها، ما عارفة شو ناطرني. لا لا فيني اقول لا. ما بعرف. خلصنا. أنا ليا، تعالوا أخبركم عن حالي باختصار. بالشعر وال make up والفستان قررت اختبر الحياة وأعمل تجارب جديدة، منا مخيفة ومنا جريئة ومنا غريبة. شو ما كانت خليها علي. الصحراء هي منطقة قاحلة حيث المطر قليل جدا. نور، شو يعني؟ شو عم تقريني هلا؟ من بين كل ال activities يلي فيكم تعملوها بالصحراء، أنا اليوم نقيت لكم 4 activities: buggy، اطلع على الجمل، وال sand board، وسهرة بالصحراء، وشو كمان؟ نور ما وصلت؟ بلشت امشي على الرمل. oh my God، قد ايه في رمل على وجهي. من الدينين بنشيلهم الترابات. okay، اي ال buggy تبعي؟ اول مرة رح تكون انه عم بطلع على buggy. test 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 test، عم تسمعني محمد؟ ولا اول مرة بجرب ال buggy، بس بدي اقرب، مش طايل البنزين. buggy قولكم vitesse او اوتوماتيك؟ هيدا vitesse؟ شو هيدا vitesse؟ انه انا اكيد ما بعرف سوق vitesse، vitesse يعني ما بعرف. I'm so excited. Woo! حقونا على الصحراء. احلى شيء بال buggy الادرينالين. اكثر شيء كان بخوف بال buggy بس الواحد يطلع على dune، ما يطلع ويرجع ينزل، لانه الواحد ما بيشوف شو في تحت، so يضل ماشي بطريقة parallel على ال dune. كثير حلوة السرعة، يدعس بنزين على الاخر ويقلع بالصحراء. عم تستفزني نور. انا بدي ضل يمينكم؟ عبالها تستفزني اليوم. قد ايه عم تتحديني بكل الحلقات. اجى الوقت اليوم انه انا اتحداها وانا خسرها لنور اليوم، وانا بكيها لنور، وانا خوفها. رح اربحك، رح اربحك. هلا بتشوفي. وقفنا على نفس ال line. okay. انا ونور. وقلعنا. مرة أنا أسبقها ومرة هي تسبقني. لوصل لمحل أكيد أكيد أنا ربحت. أخذت اللي وكسرت لها راسها لنور اليوم. هلا صار وقت ال sand board. اجى وقت ال sand board. اول شيء حسيت حالي انه بكل ثقة، كان ال excitement عم بيتغلب على الخوف تبعي. عندي sand board هلا، عم فكر امسكها وانزل لحالي. ما كان بدي حتى ال instructor يعلمني كيف حط اجري بال sand board. ما بدي يعلمني، رح انزل لحالي. شو بدها هي؟ sand board. باجر وحده كمان. يا قاتل يا مقتول. لا instructions ولا instructor، انا قدها وقدود. رح انزل فيها على هالتله. تخيل. ليكي منا صعبة أبداً. شو؟ out the track، out the track، yes. okay، طلع على التراب بتهلك cardio. بدي اثبت لها لنور انه انا اليوم ال challenges كلهم رح اقدر اعملهم. صراحة شو اصعب شيء بال sand board؟ يرجع يطلع على هيدي التلة حتى يرجع ياخذ المحل اللي لازم ينزل فيه. كثير بتحرق calories الطلعة والنزلة. بلاش جوع. راح البرستيج، راح ال make up، راحت الاناقة، الشعرات اكيد طاروا. شو شو؟ تبهدلت وتجرست. ليكو بس by the way كثير حلوة عن جد، it's super fun. tips الواحد يقدر يعمل ال sand board انه يقدر ياخذ balance. Let's do it one more time وخلص خلص خلص بكفي. خلص. okay. I put here. خل انزلها وبعدين اطير بعدين. روح، خليني بس انه يدك كذا، اول ما تحس انك بتنزلي كذا انزلي بس شوي شوي شوي، خليكي ثابتة ما تتحركي زيادة. okay. عندي تحدي، بدهم يوقعوني، انا شايفه رح يوقعوني. ما وقعت. لا مش الاحمر. ولا هذا كيف نفتحه؟ It's super fun. خلع الباب. ال camel ride. وهلا وقت الجمل. ما بعرف قد ايه رح اعلى عن الارض، بس خلينا نشوف. ما بعرف، ما بتصور بتخوف، بتصور هينة. انا قالوا لي انه ما بتخوف. نور بدي اقتلك يا نور. واكيد نور رح تطلعني اليوم على الجمل، هيدا شيء كثير طبيعي. My worst nightmare يا نور. عم بهرب من الجمل. ولا مرة مجربة اطلع على الجمل، بس شو هيدا؟ ما بدي اطلع. صراحة يعني انه ما بعرف، ارتاحت نفسيتي، قلبي مرتاح. منه هيدا الشيء اللي بخوف ابدا. في حدا عم بيصرخ، ما بدي اطلع، ما بدي اطلع، عن جد حل عني، عن جد. فمن شو بدي خاف؟ قلت ما رح خاف. عملت فيه مثل ال zip line، ما بدي. فلو خلص يلا قوموا نمشي نكمل على الباقي، الباقي كثير حلوة. ورح اطلع ورح جرب مثلي مثل غيري، نفس الشيء. افرض عملوا كده اقوم علي سايب اقعد اجري وراني. يه شو عم بيعمل؟ oh my God انا كثير خايفة. طب ليه عم بيترقص فيي الجمل؟ شمال يمين شمال يمين شمال. مفاصله، وانا مفاصلي شو بيصير فيها؟ إذا بتسألوني شو أحلى شيء ب ride الجمل؟ بس ال sunset، wow حلم حلم جد، بتريح النفسية. هلا الطلعة والنزلة لا، بس يمشي الجمل كثير الواحد هيك بينبسط. ما تقول لهم تيقعدوا. هل ايه بس هيدا ليه هيك؟ هيدا اللي أكثر شيء كان مخوفني. خلصنا يا let's go. ماني مصدقة هلا اخذ buggy، غير ثيابي، روني يجي ياخذني ونروح نتعشى. خلصوا ال activities هلا وصار وقت شو؟ زبط حالي، البس فستان، كون مبسوطة بحالي. Let's go. وإذ وين اخذني؟ أنا كثير تعبانة صراحة، بس وين اخذني؟ بدي اروح اكل. روني بيقرر انه ما خلصنا، ما اكتفينا بال activities. Wow روني بجرب. وبيجي بياخدني تنروح نعمل off-road. هلا عم تطلع على دون قصدا تنغرز؟ احنا هلا لا، احنا ما رح نروح ناكل. اكيد اكيد بالاتفاق مع نور. هلا عربشنا و لا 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 لا. نحن عم نغرز وانا مبسوطة كثير انه يلا يا شاطرين كيف بدكم تطلعوا منا؟ ايه okay دعس. ما فيك تروح هيك؟ لحد ما صارت القصة جد وانقلبت عن جد جد. غرزنا بالرمل. فيك ترجع لورا ارياد؟ كثير مأذية، رجعت مرتين. وروني جرب يطلع السيارة من الرمل. متت متت، ما بقى فيني، خلص خلص. برافو عليك، طلعت pro. احنا راقدين بطني رح استفرغ. لا. انا ما بقى فيني، بدي انزل. فينا انزل، فينا ننزل. تعال نفتحها شو بدنا بنور. الخطة هي إنه أطلع بالسيارة وأتركهم لحالهم بالصحراء تعلمهم قيمتي وتعلمهم إنه يتفقوا علي. تمزحي بنعلق وحياتك. درس لليوم إنه الخطط الشريرة تبوء بالفشل. بس بتصور غرزنا، لازم نشيل. ايه غرزنا كثير كمان. طلعت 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 انتبه. طلع. من بعد الصحراء ومن بعد ما طلعنا من الصحراء وتحنن قلبه لروني علي، هلا وصلنا على الصحراء، و by the way بالليل كثير سقعة. المطعم روني سبقني وبدي الحقه، يلا bye. كنت وقعت. يا يا الأكل عن جد بشهي كتير. يا ريت معدتي أكبر بكتير حتى أقدر أنا أستوعب أكل أكتر بكتير. الأكل سوبر طيب. بلا ما أنصح أكيد، أكيد من أحلى القصص يلي هي رح تصير بالسهرة إنه في show.